السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد مساحة المظلل في الدائرة. معنا هنا في دائرة في مركز الدائرة هذه النقطة، وفي عندي هنا في وترين متعامدين، هنا وتر يتعامد مع وتر في زاوية قائمة، وفي هنا في وتر باللون الأزرق في الأعلى هنا طوله 6 سنتيمتر، في وتر في الأسفل هنا طوله 8 سنتيمتر، وهذا الوتر يحيط بجزء مظلل، والوتر اللي في الأعلى يحيط بجزء مظلل آخر من الدائرة. المطلوب إيجاد مساحة هذه الأجزاء المظللة. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد لدينا إن شاء الله. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر لابد من وضع الأحرف. هنا عندك الوتر الأول ده هنسميه A، وهنا B، وهنا هذا الوتر هيكون C، وهنا D. لو جينا إن احنا نبتدي نوصل وتر من B ل C، هنا هنبتدي إن احنا نصل بوتر كده. كما نرى أمامنا هنا وتر بي سي، وأيضا هنوصل أيضا هنا القطر من بي، هنوصل هنا قطر لإي. هنا القطر طبعا هيمر بالنقطة مركز الدائرة، وهنا عند النقطة A. هذا بي A، هذا هو يسمى قطر في الدائرة لأنه مار بمركز الدائرة. وجينا إن احنا نصل أيضا هنا وتر إي دي. هنا هنلاحظ هنا ان في عندك اتكون زاوية هنا قائمة. الزاوية دي هنا في المثلث هنا دي زاوية ايه؟ قائمة. واحد هيقول لي طب ليه زاوية قائمة؟ هقول لك لان هنا في نظرية طليس كانت عندنا 3 نقاط بتقع على الدائرة بيحيط بينهما قوس، وفي منهم نقطتين بتمثل لك القطر في الدائرة. يبقى اذا الزاوية اللي بتقابل القطر على طول بتكون زاوية ايه؟ قائمة. يبقى اذا استنتج من كده ان زاوية دي، هذه الزاوية بتكون زاوية ايه؟ قائمة. طب هنا لو قلنا الزاوية دي ألفا، يبقى الزاوية دي هتكون على طول تكون زاوية ايه؟ بيتا. والزاوية دي ألفا هتكون الزاوية اللي هنا دي هتكون زاوية ايه؟ بيتا. لأن في المثلث هنا الزاوية دي هنا دي قايمة، يبقى ألفا وبيتا بيمثلوا لك الاتنين 90 عشان يبقى كل المثلث 180 درجة. طبعا هتلاحظ إن الزاوية دي هنا بنفس اللون اللي هنا البنك، الزاوية دي بتساوي هذه الزاوية هنا ألفا، هنا ألفا، وهنا كذلك هذه الزاوية هتساوي نفس الزاوية دي بيتا. وهنا هنبتدي ننوه عن حاجة، إن الوتر الذي يدعم الزوايا المتساوية بيكون متساوية في ايه؟ بتكون متساوية في الطول. يعني انت عندك الزاوية دي ألفا بتساوي الزاوية دي ألفا، تمام؟ طيب الزاويتين، يبقى هنا في عندك الوتر ده، الوتر اللي هنا ده اللي هو طوله 6 سنتيمتر بيساوي الوتر ده، هيكون على طول بيساوي طبقا للخاصية السابقة، يبقى بيساوي هنا الوتر ده بيساوي هو كمان هيكون بيساوي ايه؟ 6 ايه سنتي. يعني هنا 6 وهنا 6 ايه سنتي متر. طيب يبقى برضو عشان التسجيل نسجل الكلام ده. يعني انت عندك هنا ان ال AC بتساوي ال ED بتساوي 6 سنتيمتر. وطبعا احنا عندنا ان في مثلث قائم الزاوية بيكون المثلث ED هنا B. هذا المثلث اللي انا هظلله ده باللون هنا الاصفر كما ترى امامك هنا، هذا المثلث طبعا قائم الزاوية، وقلنا الزاوية دي قايمة نتيجة ايه؟ الخاصية النظرية اللي ذكرناها في بداية الفيديو. طيب هنا عندك هذا المثلث القائم، هنا ده 6 ده 8. طب انا جبت ده ازاي ب10؟ طبقا لنظرية فيثاغورس. نظرية فيثاغورس الدليل بتاعك في نظرية فيثاغورس بيكون معاك 3 4 كام؟ 5. فبالتالي انت لما تضرب في 2 للأطراف كلها ده هيكون كام؟ 6، وده هيكون كام؟ 8، وده هيكون كام؟ 10. يبقى إذا هنا ادي ال6 موجودة اهي، وال8 اهي. يبقى إذا الضلع ده لازم اللي هو هذا الضلع اللي بيمثل ايه؟ وتر في المثلث القائم، وفي نفس الوقت هو بيمثل ايه؟ قطر. يبقى إذا هنطلع بكده ان الاي بي ده لابد ان هو يساوي كام؟ 10 سنتيمتر.
وطبعا ده عبارة عن ايه؟ عبارة عن قطر الدائرة، ده قطر الدائرة. يبقى منه اقدر اجيب الار اللي هو نصف القطر، ان انا اقسمه على الاتنين يبقى هيساوي 5 ايه سنتيمتر، لان ده هنحتاجه طبعا في الشغل بتاعنا. ومن هنا هنقدر نقول ان مساحة المظلل اللي هو عايزه طبعا بيساوي ايه؟ بيساوي مساحة نصف الدائرة ناقص ايه؟ ناقص مساحة المثلث اللي هو المثلث القائم اي دي بي. فبالتالي هيكون المساحة للمظلل هنا عندك بيمثل لك طبعا مساحة نصف الدائرة اللي هو هيكون نصف باي ار تربيع ناقص نصف مساحة مين؟ المثلث اللي هو ده المثلث القائم ده، يعني نصف في القاعدة في الارتفاع نصف اي دي في دي بي. يبقى هنا بتساوي النصف كما هو، وادي عندك الباي. طب الار اللي احنا كنا قلنا جبناه ب5، يعني 5 هنا تربيع ناقص هنا النصف اي دي اللي هي بكام؟ 6 مضروبة في الدي ب 8. يبقى هنا بتساوي مساحة طبعا المظلل هيساوي هنا عندك الخمسة تربيع، يعني معناها 25. فإذا 25 نصها كام؟ نصها 12 و5 من 10، 12 ونصف باي ناقص هنا النصف في 6 ب3. يبقى هنا 3 نضربها في 8 يكون الناتج كام؟ 24. يعني إذا هنا ناقص 24. طيب يبقى إذا مساحة المظلل هنا بيبقى مساحة المظلل بيساوي ال 12 و5 من 10 مضروبة في باي، ونسبة الباي معروفة اللي هي 22 على 7 أو 3 و14 من 100. طبعا أنت بتقدر تخلصها بالآلة الحاسبة عادي أو تقدر تحسبها، مفيش أي مشكلة. هيكون الناتج النهائي 15 هنا و25 من 100 سنتي متر مربع. وهذا هو المطلوب مننا، إيجاد المساحة المظللة. طبعا هنا الفكرة نلخص الكلام اللي احنا قلناه. كانت المسألة كما نرى، كانت المسألة أمامنا كان هنا مطلوب مننا أن أنا أجيب مساحة المظلل، فبالتالي أو عملت عمل معين أن أنا قدرت أن أنا أعمل هنا أوصل الوتر ده ووصل هنا القطر وايضا الوتر، فبالتالي الدايره اتقسمت بالقطر الى منطقتين متساويتين، فقدرت ان انت موجود فيها مساحه مثلث قائم، طبعا هيكون مثلث قائم، فقدرت ان انت تقدر توجد مساحه المظلل كله، ان انت بتوجد مساحه نصف الدايره ناقص مساحه المثلث القائم معاك، لان الدايرتين هنا طبعا زي ما احنا شايفين بيكونوا دايرتين ايه؟ متماثلتين. بوجود القطر يبقى النصف ده بيساوي النصف الاخر، واثبتنا الكلام ده بالشغل. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.